يابا يزيد وصل. اوعك تخليه يحس انه انا اجاني شحات. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. مهند. حبيبي. هلا هلا يزيد هلا. اهلا وسهلا. ايه عن جد تحكي اهلا وسهلا بتقول اهلا وسهلا ليه؟ غريب. ضلني طوش انا وياك كل السنة؟ اهلا وسهلا شو السيرة؟ ايه ايش يعني شو؟ يعني مستغرب انه بكل اهلا وسهلا. طب ليه لابس نظارات؟ الدنيا شمس يعني شيء؟ انا اجى على بالي اليوم بدي البس نظارات يا عمي، انا بدي البس نظارات، انا الضيات صارت تاثر على عيني. خلص انا جاي على بالي البس نظارات. متأكد هيك؟ يعني في شيء غريب، لابس نظارات والدنيا سكعة وفيش بحر هون يا عمي انا متاكد هيك، انت مالك؟ انت شو خصك بهالموضوع؟ ضاري وانا بدي البس شحار على راسي، انت شو خصك؟ على السكت شيل. معناته في شيء غلط. حس انه في شيء غلط، ليه تعصبت؟ لا فيش شيء غلط، انا جاي على بالي البس نظارات اليوم، انا جاي على بالي البس نظارات، اخفي وجهي، اخفي معالم وجهي من خلقتك. خليني اشلح النظارات اشوف في شيء غريب، يعني معقول يا تشوفي فيش؟ لا ايش في؟ شو؟ شو في؟ شو شفت كلب اعور؟ شفت كلب اعور؟ شو هيك غطست اعور؟ شو غطست هيك؟ بقول في شيء غريب. شو الغريب؟ شحات، طلع لي شحات، شو الغريب؟ ايش الغريب؟ ايش الغريب؟ شحات طلع لي.